لحمة راس بس ايه بمزاج، كأنك في المصمت بالظبط. سلام سلام، أكلة صحاب المزاج. وأول حاجة أحط حلة على النار فيها مية، وبعد ما المية غليت هنزل بقى براس الخروف. هنغسلها جدا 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 جدا. الأكلة ديت أهم حاجة فيها النظافة. وهسيبها تغلي تاني وهرجع لكم. بس كده، انا كل ده كنت بحاول ان انا انضفها برده تاني اخر مره في التنظيف. هخرج الراس دي تاني وارمي الميه ديت. حطيت ميه تاني على النار تغلي. زي ما بقول لكم اهم حاجه في الاكل ديت النظافه. كده بعد ما الميه غليت للمره التانيه هسيبها تغلي شويه وهكمل معاكم بقيه الخطوات. هنزل بصلايه وانزل عليها فصين توم، وبعد كده هنزل شويه بهارات مشكله صحيحه، وهغطيها على نار متوسطه لحد ما تستوي. وكده بعد ما الراس استوت طلعتها زي ما انتم شايفين كده. هسيبها تبرد شويه وهقطعها معاكم. كده بعد ما الراس ما برد، ده اللسان ده لازم يتقشر قبل ما اقطعه. كده بيبقى شكله بعد ما بيتقشر. انا كده خلصت، انضف الدنيا واروق وهوريكم الخطوه اللي بعد كده. ابتدي اديها تحميره صغيره كده. حطيت طاسه على النار، حطيت زيت وهحط مكعبين زبده. بعد كده هجيب لحمه الراس. بس كده يبقى انا كده خلصت. وهحط بقدونس على شبت، شويه بصل مقطعهم، انزل بلحمه الراس، وفي الاخر هنزل بالملح. وكده يبقى الشكل النهائي. الريحه بتموت. جبت العيش، شوفها عامله ازاي. سلام سلام، شكلها ايه ابن لذينه. بسم الله. حاجه خيال والله، كأني في المصمت بالظبط. نفسي والله تيجي تاكلوا معايا. أكلة صحاب المزاج. بس وكده الفيديو بتاع النهارده خلص. لو لسه ما عملتليش فولو يا ريت تعملي فولو، انا بنزل فيديو كل يوم. يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، وهكمل اكل انا بقى واسيبكم. سلام.